En résumé, en bref, les finances publiques sont le secteur financier public. طبعا معروفة financier public طبعا تكون secteur public ما تكونش secteur privé qui se concentre sur le processus de gestion des recettes et des dépenses du gouvernement. بمعنى أن finance publique شنو الدور ديالها ولا شنو l'objet ديالها كتعمل la gestion des recettes et des dépenses du gouvernement. كتسير موارد ومصادر الدولة. chapitre au deuxième chapitre دابا غادي ندوزو troisième chapitre اللي فيه les caractéristiques des finances privées et publiques. باش كنقولوا les caractéristiques يعني شنو اللي كيميز فينانس بريفي على فينانس بوبليك ولا نعملوا واحد بتيت كومباريزون بيناتهم. فاذا جيت قلت لكم باغ اكزومبل بالنسبه واخا بروف ما عندهاش هنايا، اذا قلت لكم يعني باغ لا ناتور يعني ميم كونه كل حاجه، اذا جينا نقولوا لي فينانس بوبليك دابا باقي عاقلين كنا قلنا مكونين من ليطا لي كوليكتيفيتي لوكال. هادشي قلنا في بروميير شابيتر باردون دوزيام شابيتر. وبالنسبه لي فينانس بريفي عاديين يعني هما لي بيرسون فيزيك اللي كيكونوا خدامين دون اون سوسيتي، يقدروا يكونوا اسوسيي، يقدروا يكونوا جيرون، المهم كيكونوا او سان دون انتربريز. اذا جينا مثلا باغ اكزومبل المفهوم، باش نعملوا واحد مقارنه بالنسبه للمفهوم، اذا عاقلين بالنسبه للمفهوم الفينانس بوبليك قلنا هما واحد لي فينانس اللي عندهم سيكتور فينانسي بوبليك واللي كيركزوا لنا على لا جيستيون دي روسيت اي دي ديبونس دو غوفرنمون سور لو بلان دو بودجي. ياك بالنسبه لي فينانس بريفي شنو كيكون يعني انا واحد الشركه شنو كيكون الهدف ديالها؟ كيكون الهدف ديالها انها ماكسيميزي لي بروفي ويتحقق واحد النسبه عاليه د الربح ودمينيميزي لي ديبونس اولا لي كو لي شارج، يعني تكلفه الانتاج ما نقمش عليها بزاف، نقم عليها يعني رخيصه، باش كل ما كانت رخيصه كل ما لي بروفي كيكون طالع يعني كيكون عالي. ياك فاذا جينا عاود عملنا حبيت كومباريزون بالنسبه على حساب لانتيغي، بالنسبه لي فينانس بوبليك كيعملوا لا ساتيسفاكسيون دو لانتيغي جينيرال، يعني الدوله شنو كيكون الهدف ديالها؟ الدوله كيكون الهدف ديالها ان ديك الخدمات العموميه، ياك ان الخدمات العموميه اللي كتوفرهم هي سواء قطاع الصحه قطاع التعليم من اي قطاع خصو يمشي مزيان. دونك هي كتعمل لا ساتيسفاكسيون دو لانتيغي جينيرال، يعني كتشوف المصلحات المواطنين عامه، ما كتشوفش المصلحه ديالي بوحديتها ولا المصلحه داخل بوحديتها، لا كتجمعهم كاملين كتشوف المصلحه العامه. ولكن الشركه طبعا ما غتشوفش مصلحه الشعب كامل، كتشوف المصلحه لي زاكسيونير ديالها، مصلحه الخدامين الناس اللي معاها لي زاسوسيي، كتشوف المصلحه ديالهم فين هي. بالنسبه للفينانس بريفي عندها واحد ديفيسيت اللي هو ليميتي دون لو طون سينون مانك دو كونفيونس دي بانك كي ناكورد بلو دو كريدي. هادي شنو كتعني؟ كتعني بلي ان البنك باردون ماشي بنك يا ربي لي زونتربريز الشركات عندهم واحد العجز، ولكن ديك العجز ما كيطولش ليميتي دون لو طون، يعني مثلا ما كنعنيش زعما ما يطولش، يعني فهمتي بدا اليوم صافي غدا ولا بعدو غادي تسالى، لا كيديوه مثلا نقولوا حنا واحد الشهر ولا واحد الشهرين وما وقع له واحد العجز الا فهمتي ما باعش اولا مهم وقعت له واحد سيتوياسيون، دونك مادام طاح هو في ديك بروبليم د العجز باش يفك راسو، يعني من عافيكم مثلا ما قدرش يخلص خدامه او شي حاجه فضروري خصهم يخلصهم او يفك راسو من ديك الديفيسيت، شنو كيعمل؟ كيمشي عند لا بنك، يمشي عند لا بنك باش يدي واحد الكريدي ياك باش بيه غادي فينونسي ديك العجز. فشنو الفكره هادشي؟ هو انه ملي غادي يمشي عند لا بنك ياك وغادي يطلب منا واحد الكريدي خصو على الاقل يعني في اقرب وقت في اقرب فرصه تفتحت له انه يرجع على ديك الكريدي باش هذا
البنكة ما كديش عليه واحد النظرة بلي ان هاد الشركة هادي اولا هاد الشخص اللي كيسير هاد الشركة ماشي ناجح، يعني ما كيقدرش انه يفينونسي لونتربريز ديالو بلا ما يعمل لك كريدي، بلا ما يبقى يتسلف. يعني الشركه ديالو فهمتي كدور في الحلقه انه كيعمل دابا وسع لك كريدي، كيعمل كريدي باش كيفينونسي كريدي، يعني كريدي كيفينونسي كريدي. فهمتي هو كيحاول ما امكن انه ملي يعمل واحد الدين، وطبعا الشركه ملي كتعمل واحد الدين ولا واحد السلف كتعملو اقل من عام، يعني تسلف مع عند البنكه واحد المبلغ اللي فهمتي صغير غتفينونسي به ديك الديفيزيت كيكون اقل من عام، خص دغيا ترجعوا له فوق. يعني يفوت توفر الفرصه ملي تفوت لها الازمه وهذيك ترجع الفلوس باش ما يكديش عليها واحد النظره بلي فهمتي بحال كنقولوا حنا كتفقد فيها الثقه. يعني اذا ديك المره يعني ما رجعت عطلت عاد رجعت ولا داكشي، فهمتي مونك دو كونفيونس دي بونك، يعني لي بونك فهمتي كيفقدوا الثقه صافي ما يبقاوش ما يبقاوش يسلفوها. هادي بالنسبه لنا فينانس بريفي. بالنسبه للفينانس بيبليك عنده واحد ديفيسيت اللي هو ليميتي مي دورابل كي نو بو اتر كونسيديري كوم اون التيرناتيف او كريز ايكونوميك. يعني عنده واحد ديفيسيت اللي هو غادي نقولوا واحد ديفيسيت اللي كيدي واحد المده يطول، و ça peut être une يعني بحال نقولوا هو البدايه لكريز ايكونوميك. بمعنى ان الدوله ملي توصل انها تطلب واحد السلف ياك الى المستوى العالمي، يعني غتطلب واحد المبلغ اللي هو كبير، ملي غتطلب على المستوى العالمي يعني نيفو انترناسيونال، فالنيفو ناسيونال يعني جالسو كامل، جالسات عند لي بونك، مشات عند بنك، يعني جالسات عند لي بونك كاملين، عند لي بارتيكولير، مشات عند اخر منوش، مشات عند لي بونك، يعني جالسات على النيفو ناسيونال كامل. دابا غنمشي النيفو انترناسيونال باش تسلفها. فملي كتمشي انها كطلب واحد القرض مع الدوله اخرى باش تسلفها، فدائما ديك الدوله اللي كطلب منها السلف كتكون هي اللي حاكمه فيك. علاش؟ حيت ديما كنقول لك انا اللي سلفتك، وما كنتي انا ما كنتيش غتعمل. بحال ديك صاحبك اللي شبر عليك شي حاجه تيقول لك اذا ما عملتيش هذه راه غادي نملك، ما فعلتيش هذه هيداك هنايا. يعني هي بحال شبر عليك واحد الحاجه، يعني يا غتعمل يا ما نبقاش نسلفك، حيت هي المصدر الوحيد. يعني فون مونيتير انترناسيونال هو المصدر، صافي تسالات من ناسيونال قز على كلشي، هذاك الوحيد اللي بقى الا ما سلفاش. بالنسبه لي طرافو ديريجي كانت قاتنا لي بروف باش زعما كون عدلوهم باش لا سيونس بروشين باردون جو بونس غادي تصححهم وغادي ندخلوا في لا دوزيام بارتي. هي كانت عملت معنا واحد تقريبا كيشبه مهم نفس ليكزارسيس، ولكن ماشي بنفس الطابلو اللي عنده، حيت اذا شفتوا الطابلو ماشي هو نفسه اللي كانت عطينا. دونك غادي نحاول المهم على حسب اللي عملت انا، وغدا غادي نشوفوا غادي نتخطوا هادشي مع بروف. première chose on a analysé leur spécificité sous forme de tableau. يعني غادي نعملوا واحد الطابلو غادي نقارنوا فيه les caractéristiques des finances publiques privées. Voilà le tableau. إذا شفتوا فيه définition، فيه les objets, l'ajustement des recettes et des dépenses, caractéristiques de revenus, caractéristiques de l'endettement ou les décisions budgétaires. بالنسبة للديفينيسيون يعني عندو التعريف شنو مفهوم الفينانس بيبليك ومفهوم الفينانس بريفي. بالنسبه للوبجي ولا نقدروا نقولوا شنو هو الهدف، يعني علاش كيسكو فيز الفينانس بيبليك، يعني علاش معمولين اصلا. بالنسبه لا جوستمون دي روسيت اي دي ديبونس، يعني كيفاش كنوزعوا الموارد ديالنا. لي ريفونو لي كاركتيرستيك ديالهم. لونديتمون هو المديونيه، يعني ملي كنعملوا واحد الدين فون مونيتير انترناسيونال. و لي ديسيزيون بودجيتير بالنسبه لهم جوج فيهم. je lis en réalité la gestion des finances publiques s'effectue dans des conditions très différentes. بمعنى la gestion des finances publiques كتدمر dans des conditions très différentes. يعني les conditions ديالها مختلفين. Cette différence tient d'abord à la nature des objectifs.
أو différentes اللي كاينة بيناتهم هي la nature des objectifs. نوعية des objectifs poursuivis par les personnes publiques et les affaires privées. يعني l'objectif traité par les personnes publiques mais par les personnes privées. Des opérations financières de l'État comme celles des collectivités publiques sont dominées par la notion de service public. يعني فاش غادي نقول انا واحد اوبيراسيون فينانسيير د الدوله كيكون غلاب عليها طابع دو بوبليك. لا نوسيون دو بوبليك كتكون غلاب عليها. Les personnes publiques déterminent les dépenses en fonction d'un objet essentiel, la réalisation de l'intérêt général. هي اللي قلنا أن الدولة كتشوف المصلحة المواطن، مكتشوفش مصلحة كل شخص على حدة ولا مصلحة ديالها هي فين هي. Les personnes privées au contraire effectuent leurs dépenses en fonction de leur intérêt particulier. يعني كيشوفوا على حسب المصلحة ديالو. مثلا دابا أنا غادي نمشي للسوق نتسخر غنشوف السخرة اللي خصني انا ماشي اللي خصك نتينا ماشي اللي خصو هو اللي خصني انا particulier. l'État doit assurer un bon marché des services publics. يعني ان الهدف ديال الدولة هو ديك الخدمات العمومية ديالها يكونوا ماشيين مزيانين في واحد السيرورة مزيانة. soit les conséquences financières. Pour assurer l'ensemble de ses responsabilités, l'État est amené à fixer la plupart de ses dépenses indépendamment des recettes dont il dispose. يعني خص تكون واحد l'indépendance entre les recettes et les dépenses. Les différences portent également sur les moyens et les méthodes utilisées. L'État dispose de moyens de contrainte et de persuasion. Donc faut les moyens de contrainte de persuasion. يعني الدولة عندها جوج ديال الوسائل. كاين وسائل اقناع persuasion، كاين وسائل الفورس او لا كونترانت يعني الاكراهات dont ne bénéficient pas les personnes privées. يعني les personnes privées ما عندهمش هاد القضيه هذه. بالنسبه لي موان دو كونترات كنعنيو بها زعما شي حاجه اللي بزز منك عاد تخلص مثلا واحد لامبو ولا واحد حاجه بزز منك ماشي يعني تينا بغيتيها بالخاطر ديالك لا الدوله كتفرض عليك بزز منك. moyen de force de contrainte de persuasion يعني بالخاطر ديالك تينا والرغبه ديالك بغيتي تخلصها وداك ما بغيتيش تينا حر. En effet, le pouvoir d'imposition permet d'obliger les particuliers et les entreprises à verser des fonds sans contrepartie directe. En effet, le pouvoir d'imposition permet d'obliger يعني كتفرض على les particuliers et les entreprises à باش ينزلوا les fonds. بون بالنسبه لهاد الطرافو ديريجي هادي انا على حسب اللي عملت انا بالنسبه للديفينيسيون j'ai pris en considération هاد بتي résumé هذا اللي عندنا هنايا. Les finances publiques sont le secteur financier public qui se concentre sur les processus de gestion des recettes et des dépenses du gouvernement. هذا les finances publiques. بالنسبة aux finances privées خليت تقريبا les mêmes termes حيت ما جبرتش شي définition. قلت les finances publiques sont le secteur financier privé qui se concentre sur la maximisation des recettes et la minimisation des dépenses des particuliers. فاش كنقولوا la maximisation des recettes كنعنيو بها les ventes. يعني الشركه كتحاول ما امكن انها تعلي الارباح ديالها وتنقص من لي مينيميزي لي ديبونس يعني بتنقص من بالنسبه للوبجي الهدف. بالنسبه من واش كنقولوا فينانس بيبليك voilà l'objet ديالو. L'étude des règles et des opérations relatives aux deniers publics. وبالنسبة privé عندهم les finances privées ont pour objectif l'étude de la richesse des particuliers. غادي ندوزو l'ajustement des recettes et des dépenses. بالنسبة للfinance publique عندهم une indépendance هي la plupart de ces dépenses indépendamment des recettes. يعني كاين واحد l'indépendance entre les dépenses et les recettes tandis que في الfinance privée كاين واحد la dépendance. Les caractéristiques du revenu انا اللي فهمت زعما هاد الكاركتيرستيك دو ريفوني ما فهمتش زعما جو بونس كو هما لي مويان لي ميثود اللي كيستعملوهم باش زعما يعملوا الكوليكت دو ريفوني والله اعلم. بون انا عملت بالنسبه للفينانس بوبليك لي مويان دو كونترانت اي دو بيرسواسيون
وبالنسبة للفينونس بريفي خليتها خويا حيت ما فهمتي. بالنسبة للكاركتيرستيك هادشي على حسب الطابلو، اما يعني اون جينيرال نقدروا نجبروها. بالنسبه لكاركتيرستيك دو لونديتمون ملي كنقولوا حنا المديونيه، انا ما جبرتش هاد المديونيه كاينه في الطابلو، ما عرفتش هاد البروف فاش عملت هاد الطابلو اون سو بازون على هاد لافيش هادي او بيان اون جينيرال. حيت اذا كنا غنتبازو على ديك لافيش فلونديتمون ما باليش زعما هنايا، جو سي با واش كاين ولا لا. حيت انا كنعرف لونديتمون هي المديونيه، يعني الدوله كتسلف على واحد النيفو اللي هو انترناسيونال، كتسلف من فون مونيتير باردون اللي هو انترناسيونال، حيت كيكون عندها واحد ديفيسيت، واحد العجز، لي ديبونس بودجيتير كتر من لي روسيت، دونك كتسلف مع الفون مونيتير انترناسيونال. سينو هنايا في باردون سيبور هاد لافيش هادي طرابو ديريجي جو با تروفي، ما جبرتهمشي، ما عرفتش واش كاينين ولا ما ديتلهمش البال. على حسب هاد المديونيه عندها هي هنايا، ها هي ديفيسيت ليميتي دون لو طون سينون مونك دو كونفيونس دي بون كي ناكورد بلو دو كريدي. هذا بالنسبه للبريفي، هاد لا كولون هادي. وبالنسبه للبوبليك عندها ديفيسيت ليميتي مي durable qui peut être considéré comme une alternative aux crises économiques. هادشي ديجا شرحناه. بالنسبه لي ديسيزيون بودجيتير je pense que les finances publiques كيعملوا لي ديسيزيون ديالهم انهم خصهم ديك لي سيرفيس ديالهم يكونوا في لا بون مارشي. وبالنسبه لي فينانس بريفي الديسيزيون ديالهم كتبازا على لي بينيفيس، يعني الارباح اللي كيحققوا هما. سينو انا هادشي اللي فهمت، وسمحوا لي حيت ما عنديش زعما معادله، ما كتبت ما والو، حيت ما يمكنش نعطي واحد الحاجه اللي انا بيدي ما عارفاهاش. حيت بالنسبه فاش كنت حضرت الكور كنهضر على لافاك، كانت عملتنا لي باز دو كومباريزون، عندنا لي اوبجيكتيف، les domaines, l'ajustement des ressources et des dépenses déjà كاينه، les moyens, le déficit budgétaire, le choix de programme d'investissement. sinon هادشي جاني النص قبل ما كاينش هنايا، ما عرفتش واش بروف بغات منا هذا، يعني بحال نقولوا حنايا بغات تونغلوبي كلشي في هاد الطابلو، يعني بحال نقولوا حنا تختصر داكشي كامل في هاد الطابلو، او لا زعما على حساب غنتبازاو على هاد لافيش هادي. المهم انا اللي فهمتو واللي عرفتو قلت لكم. كنتمنى زعما نكون ولو شويه قدرت نشرح لكم بروميير بارتي، حيت انا عارفه بروف غدا غادي يصحح هذا، غادي تروف لا دوزيام بارتي. اذا صحتو غدا ان شاء الله غادي نبارطاجيه معكم افيك بليزير طبعا. وصافي بون نوي. واذا شي واحد ما فهمش شي حاجه يقدر يكونتاكتيني، يقدر زعما يقول لي زعما شرح له. المهم غير قبلوا عليا حيت انا ماشي بروفيسيونيل في هادشي، انا غير زعما كنحاول ما امكن نوصل ليدي باسهل طريقه باش l'étudiant يفهم دغيا. Bon, je vous laisse, à très bientôt et merci.